السلام عليكم. تعالوا نروح مع بعض كده من 26 سنة على وجه الأخص يوم 27 أكتوبر سنة 2007. هي بنهاية دوري أبطال أفريقيا للنسخة 43، نسختها القديمة والجديدة، ونسخة رقم 11 بالنظام الجديد، ما بين النادي الأهلي صاحب آخر نسختين من دوري أبطال أفريقيا 2005 و2006، واللي بيطمح بالبطولة التالتة على التوالي والبطولة السادسة من بطولة دوري أبطال أفريقيا، ضد النادي النجم الساحلي اللي بيطمح بأول بطولة أفريقية من قلب القاهرة، خصوصا ان هو وصل من اخر 3 نسخ دوري ابطال افريقيا لنسختين متتاليين للنهائي. 2004 ضد نيمبا نيجيري اللي خسر منه، و2005 ضد النادي الاهلي اللي خسر منه. النادي الاهلي بدأ البطولة بمشوار ان هو في عناصر مهمة غايبة عن فريقه، ابرزهم محمد بركات وجilberto، وعلى فترات من الموسم ابو تريكة ومحمد شوقي ووائل جمعة. وعلى الرغم من الغيابات القوية في عناصر قوية من الصفوف، إلا إن النادي الأهلي ما تأثرش بسبب وجود سكواد قوي، وبسبب وجود أكتر من عنصر مهم في أرضية الملعب وفي كل مركز من مراكز المستطيل الأخضر. على سبيل المثال وليس الحصر، في الناحية اليمين كان في إسلام الشاطر، كان في محمد بركات، أحمد صديق، أحمد عادل. في الناحية وسط الملعب أنيس بوجلبان، محمد شوقي، حسن مصطفى، حسام عاشور. العناصر الأساسية النادي الأهلي على مدار البطولة في عنصرين ما غابوش عن ولا مباراة كصفة أساسية، هو شادي محمد وعماد النحاس. اللي حضر غاب عن مباراة وحيدة، كانت مباراة ضد الترجي التونسي في دور المجموعات في ملعب رادس. النادي الأهلي مع مانويل جوزيه كان بيعتمد على طريقة لعب 5-2-2-1 أو 5-2-1-2، على حسب مجريات المباراة، على حسب المعطيات، وعلى حسب اللعيبة الموجودة. هيلعب بصانع ألعاب واحد، ولا هيلعب ب2، ولا هيلعب بمهاجم واحد، ولا هيلعب ب2 مهاجمين.